ما أكرمك، ما أحلمك، ما ألطفك بعبادك. ذنوبنا إليك صاعدة ورحمتك إلينا نازلة. كفاني فخرا أن تكون لي ربا، وكفاني عزا وشرفا أن أكون لك عبدا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطر الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. أيها الأحبة، أربع إذا كنا فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: حفظ أمانة، وصدق حديث، وحسن خليقة، وعفة في طعمة. ومن صور العملية للأمانة أن تنصح من استشارك. أحد استشارك في شيء قل له الحقيقة، لا تخفي عنه شيء. يقول صلى الله عليه وسلم: المستشار مؤتمن. ذكره الإمام السيوطي في جامعه وصححه الألباني رحمة الله عليه. ويقول عليه الصلاة والسلام: من أفتى بغير علم كان إثمه على من أفتاه، ومن أشار على أخيه بأمر يعلم أن الرشد في غيره فقد خان. جاءك أخوك فاستشارك في شيء وأنت أرشدته إلى شيء آخر تعلم أن هذا الذي قلت له وليس بصحيح. النبي يقول صلى الله عليه وسلم: فأنت خائن. نسأل أنفسنا كم نعمل هذه من الأشياء. المسلم يأتيك ويستشيرك في شيء وترشده إلى شيء وأنت تعلم أن هذا الشيء ليس في مصلحته. ومن أخطر الأمانات شأنا أيها الأحبة حفظ أسرار الناس وستر عوراتهم. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا حدث الرجل الحديث ثم التفت فهي أمانة. التقيت بأخيك تشربون الشاي، تسمرون، تتبادلون الأحاديث هنا وهناك، ثم ولى عنك هذه السر، أمانة لابد أن تحافظ عليها حتى ولو لم يقل لك هذا السر بيني وبينك. ويقول صلى الله عليه وسلم: المجالس بالأمانة، كما عند في السنن وصححه الألباني. من أعظم الأمانة عند الله يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته والمرأة تفضي إلى الرجل ثم ينشر سرها. وأيضا أيها الأحبة قال عليه الصلاة والسلام: سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين. قال صلى الله عليه وسلم: وينطق فيها الرويبضة. سئل الرسول: من هؤلاء الرويبضة؟ قال: الرجل التافه الذي يتكلم في أمور العامة. نعيش اليوم أناس لا يساوون شيء، لا في العلم ولا في الخبرة ولا في التقوى، يريدون أن يتكلموا في مستقبل هذه الأمة العظيمة. يريدهم نصبوا أنفسهم أنهم يتكلمون باسم الأمة. فيا موت زر إن الحياة مريرة، ويا نفس جدي إن ظهرك هازم. إن قامت الموازين أمة محمد، هذه الأمة العظيمة التي هي خير أمة خرجت للناس، مصيرها بيد أناس لا يساوون شيء. الرجل التافه يتكلم في أمور العامة. هذه مصيبة أيها الأحبة.
لابد أن يتصل بهذه الصفات، أن يتصل بصفتين. يقول الشيخ الإسلام ابن تيمية: فإن الولاية لها ركنان: القوة والأمانة. الولاية لها ركنان: القوة والأمانة. استدل بقوله تعالى: إن خير من استأجرت القوي الأمين. واستدل بقوله تعالى: إنك اليوم لدينا مكين أمين. وقال أيضا الشيخ الإسلام ابن تيمية في صفة جبريل عليه السلام: إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. مطاع ثم أمين. جبريل عليه السلام من صفاته إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. الأمانة والقوة. والنبي خشي من أن تنتشر الخيانة. الرسول نبأ أصحابه في زمنه من أن يستفيض وتنتشر الخيانة بعد قرون الخلية. قال في حديث طويل: إن بعدكم يخونون ولا يؤتمنون، أي يأتون الناس بعدكم يخونون ولا يؤتمنون. الآن معنا الأمين في المدينة يشار إليه بالبنان: فلان أمين في هذه القرية أو في هذه المدينة. صدقت يا رسول الله. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم ذكر أن من أشراط الساعة أن تضيع الأمانة. قال: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة، كما جاء في البخاري. يقول ابن حجر رحمه الله: هذا الحديث ذكر في كتاب العلم في البخاري. قال ابن حجر: إن إسناد الأمر إلى غير أهله إنما يكون عند غلبة الجهل ورفع العلم، وذلك من ملة الأشرار، أي من علامات الساعة. أيها الأحبة، ضاعت الأمانة، وهذه من علامات الساعة. فلنرجع إلى الله سبحانه وتعالى. كل منا يخرج من هذا المسجد اليوم وقد حفظ هذه الخصال الأربع، مع أنني وقفت على واحدة، وكل واحدة تريد إلى جمعة. 4 يكون فيك، فلا عليك ما فاتك من الدنيا. لا تندم على الدنيا. الدنيا دار ممر، والآخرة هي دار قرار. إن الذين عاشوا في الدنيا وعمروها وكانت لهم أمنيات، أين هم اليوم؟ زرت القبور فناديتها: أين المعظم والمحتقر؟ تفانوا جميعا فما مخبر، وماتوا جميعا ومات الخبر. أيا سائلي عن أناس مضوا، أما لك فيما مضى معتبر. وأختم بقوله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يوم تقف أمام الله ليس بينك وبينه ترجمان، تقف أمام الخالق الذي علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. الخالق الجبار. والله يقول: وقفوهم إنهم مسؤولون. هل أعددنا لذلك اليوم؟ إن كنت غدارا، إن كنت خائنا، ماذا أعددت لذلك اليوم؟ وقد نهبت وأكلت أموال الأمة وأنت خائن. ماذا تقول لربك؟ هذا يوم كل واحد منا لابد أن يقف أمام الله، ليس منه مفر أبدا.
ماذا يعدون ذلك اليوم؟ فلنتوب إلى الله سبحانه وتعالى ولنرجع إليه قبل فوات الأوان. والعرب يقولون كلمة يا ليت ما تبني بيت، تندم في وقت لا ينفع الندم. ربي ارجعني لعلي أعمل صالحا، هذا كله ينتهي. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، اكتب فينا ما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد، اشف مرضانا وعاف مبتلانا ورد غائبنا، أمتنا على الإسلام وعلى التوحيد واجنبنا ونينا أن نعبد الأصنام. نعوذ بك من الهم والغم والبخل والجبن العجز والكسل غلبة الدين وقهر الرجال. نعوذ بك من عين العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين ومكر الماكرين ومن كيد الكائدين. اجعلنا بحفظك يا حفيظ. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن الناس يظن بنا خيرا وإنا لشر الناس إن لم تعفو عنا. اللهم اغفرنا وارحمنا وتجاوز عنا، واغفر لآبائنا وأمهاتنا ووالدينا وكل من له حق علينا وكل من لنا حق عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. أيها الأحبة، إن الله ذكر في محكم تنزيله مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صل اللهم على محمد وآل الأطهار وصحابته الأخيار ما تعقب الليل والنهار. صل عليهم وعلى المهاجرين والأنصار ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر واسقنا من يده الشريف شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم العن كل من يلعن صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. نبي الحسن قد حسن قواد الحدهي قفك وإنه أمانة وحفظ أمانة. أنت كي حفظ أمانة وإنه لبا وإنه رلو يحي سدح وإنه أخلاق أداب ليحي أفرق وإنه حقوقه حلالته أفرق تنشي هذا لا إله وحتى بقرك دون ألاك وقتا أفرق تنشي هذا حفظ
يسير أمانة الأمانة ما انتهت من سواء عنها آخر زمان من الشيء كمل اللي ما ندور مجال أما ما يفكر ما ضرهم وليا مش أمانة ودي منها إنه استلمام وربنا يقول يقول يعني قف أمن إلا وايو حكمت على ملام قيام الساعة حكمت قفك أمانة منهم إلى ليا دوره النبي الشيخ صلى الله عليه وسلم أمانة وحنا هي النبي كست الله سبحانه وتعالى قوم كيس أمدون كيس وبقوا رجلي إني لكم رسول أمين من وحنا هي رسول الله يسوع دري ووحنا هي أمين أمانة دوره أمين إلى نبي كست سفوي كيس وحنا وحنا هي قف أمين أمانة دوره أنا هبان اللي مش خيال وياه حتى أنا هي إنه محمد كو كودا صلى الله عليه وسلم نعم محمد الله وفري إنه كودا الأنبياء وضلوا أيها يا صلى الله عليه وسلم اليهودا مقتدي الله سبحانه وتعالى إذا إنك مؤمن كوائن فقد أبوها الرئيس إنه هذا نك أمانة الله أنا سؤال واسمع الله إلهي تبين هذا فوق وهشوا على ويلات دعاء كيسا مثال العمار أفكر لك أقول محلوة روي الفاو قال وأغنتي لمساكينتي الأرامل دمكي لمقال كنتي ورمضاها مساكينتي ما تنهي حول العمر مع ذلك مقاسي إن أدل أقليه ودعلي محمد تحدث حول العمر الممر محمد الجميل هو يدي محمد إنه محمد كل سنة تذكر عن أنت من إذا قال خليل تسد دورة وانا دورة لما يدعون محاولة لو سبحانه اسمه إنتي حول ولا لا استعملت أقول أنتي مساجدي مدارس العقل كم أشياء والله محمد الجميل قول عليه آخر والله إن شاء الله تعالى إلهي ربنا لأنه سبحانه وتعالى وليس طبعا جل في علاه إن يرضي أصبح منه ما كان ربك نسي إذا ما حدا ما هي الأحبة أمانني وأنا مفردتي حتى النبي يقول صلى الله عليه وسلم قفك أبيك نقرأ أما كو خيامة خيامين يا رب هذا لنا حتى ساعة مقود حتى ما سعنيش حتى لو خيامة ما لو خيامة أبيك أبا خيامة حسون من يشيخ ساعة مقود نبي يقول في زمان فما لا تسأل مساء سابقون صلاة سان بقول مسعود مثل خيامين وعلمين خيامين ولا تخن من خالق ولا تحسن المركز محال تتخيامنا إن جدت وصفة حل وحونا سماء هذا قسم زمان صفات سفوي قاس حتى ولو هذا القبر خيامي هذا خيامي أنا تقول خيامين تسعشان الدنيا وحكونا سنين يعني حقيقة دليل من محقق وليس كنا في ورهبل وخيانه ولا عام الدين كلام على سيد آخر كلام على سيد حديث المسلم النبي صلى الله عليه وسلم قول يقول ما أنت قيام رحم قرابة من قرابة حاجة مفيدة سمع حاجة على رحم قول رحمن ما سمع أنا هو حديث إلى جنة الله سبحانه وتعالى هل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم مع أصمهم قرأوا نحن نسوى بناته لأنه قلنا وآتت القربى حقه اتقوا الله تساءلون به والأرحام لكن باطل القراعي حريري باطل القراعي حق قارنا أرسل دور هو ومضر ولا حاجة حقيقة قانون وحي خلي هناك وحي ماتت بما استوى كان بين أجل الاسم نبع سنوح داي إياه خيامين خيامين أقول علي وحبوا سوء سرابك ماشي كمونا دقيسة الدنيا كلام علينا أخرى سوء على الصلاة يمين الشمال
ملكي بلا حيكات استغرب قابل يا كويسي وواجب كل أسين ولا كفري إيه خيامة يا أبو العالم ولذلك وحكمنا للمحبة خيامة سياوة من المشي صلى الله عليه وسلم وحكمنا وقفصل كل شيء هنا بس خيامة ناس ماذا تسوى حملنا تبيع مقالنا تبيع أجاز وحاول ولي وركوك أو شيء كبير ما يقول شيء حوالي بها حوالي عجبوها هدو السنة اللي وشيء نقصوا خيالي يدها وحبو ما أحد لكن إيلو حوالي بقالوا وشوا يبينها كل ما أن حوالي يبينها ماشي محتاج يسمى شو كنت مسي إذا بغلطنا ما كانوا معايا حين نبع سنة الله صلى الله عليه وسلم قفل حتى أقرأ تاني وحبو شيء مش قوادي الأمانة أبو حاسك على تكتب وحالي كده حالي أكشف كتبتين وقابل سنة المرض ما أدري ما نوقع حول الآن والله أما أجلسني وخيام المشهد بالأساس إذن أيها الأحبة حديث سريع وحكاها ذكر سريع حفظ أمانة أمانة العلم قفك أولي اليوم أمانة إلى النوم وإذا أمين تهي أمين حرموا إلى صدره حرموا بمنكره يا خدعة تنزال محكمة سؤال بحث أصلا وحما كان قطع حنا لا نسمع حنا وسخصائي مركز قصائي يقولين كتاب كان مقلب حين والكتاب كان يقولين مركي على وحين الناس سافرت نقص الحقوق وإلا فهنا أبو حين أول الشرط آخر النور المركب الشرط لك أخلاته مركب كنت بس أقول ما نسى هناك أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم. تكبير الله ما شاء الله بارك الله فيك جزاك الله ما شاء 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 الله محمد عليه السلام خاتم الأنبياء وعيسى عليه السلام ليس هو ابن الله إنما هو عبد الله ورسوله. ما شاء الله. The last messenger, Isa is not, Jesus is not the son. ما شاء الله بارك الله فيك جزاك الله خير. أنت دخلت الإسلام أنت أخونا. آمين ما شاء الله. والله سبحانه وتعالى. You are brother إن شاء الله in Islam بارك الله فيك. جزاك الله خير. وأنا ليس له ذنب يعني كأنه ولد الآن. ما شاء الله. نعم كأنه ولد اليوم. ما شاء الله. You are just like a born again, just born like today. You don't have anyone. ما شاء الله ما شاء الله. يقول صلى الله عليه وسلم الإسلام يهدم ما قبله. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله فيك. Which name do you need? New name. زكريا ما شاء الله. يا اخوان يقول لك مشروع مشتري زكريا حتى ان صلاه بارك الله فيك. جزاك الله بارك الله فيك. بارك الله ما شاء الله. زكريا ما شاء الله كيف حالك ما شاء الله وياك او غير بارك الله فيك ما شاء الله جزاك الله خير.
ما شاء الله. ما شاء الله. شيء جميل. ما شاء الله.